بهية. حريم الطاهرة. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. قولوا الله يا شباب. الله محيي الشباب كلها. الله محيي الشباب. الله محيي الرجال. رفعتوا راسنا وبيضتوا وشنا، رديناهم ردة الديابة، والشباب اللي على سطيح ما قصروا. شام شامكم يا رجال، لو الزمن ضامكم. والهلا عندي، والهلا عندي، صفينا بارود قبالك. والهلا عندي، صفينا بارود قبالك. هلهلنالك بارود قبالك. وانهلهلتي يا شامية، وحدة منا بتقتل 100. وانهلهلتي يا شامية، وحدة منا بتقتل 100. والله يا أمي ما صدقت إمتى طلع الصبح وشفتكم فايتين علي سالمين غانمين، بس أنا تعبت لك أمي، تعبت، ما بكفيني أبوكم راح شهيد. يا مو هالعركة مكتوبة علينا، يا إما بنوقف فيها وبنحمي عرضنا وشرفنا، يا إما ما لنا عيشة منوب مرفوعين الراس. كلام معتز مزبوط يا مو، هذا نصيبنا وما حدا بيقدر يهرب من نصيبه. وخالكم أبو شهاب شو أخباره؟ من لما طلع برات الحارة ما حدا عرف عنه شي يا مو، وكل رجال الحارة عم يستنوا هلا شو بده يعمل برا. الله ينصركم وينصروا يا حق. أنا مالي مرتاح لكل القصة يا مو، أصلاً طلعتوا من الحارة كلياتها غلط بغلط. شبك معتز، صلي على النبي. اللهم صل على سيدنا. خالك أبو شهاب وعد إنه يلاقي حل، ورح يلاقي بإذن الله. يا مو كسروا السفرة على مهلكم، وبس تخلصوا بدي واحد منكم يوديني لبيت أخي أبو قاسم مشان شق عليه.